حفاني فيمتلئ روحا وأبدي قولا وأيضا نحو الأم المالكة وأظهر معيدا للموسم بابتهاج وأثار النام بعجائبها مسرورا. يا والدة الليلة بما أنك الينبوع الحي تدفق بسخاين والطيدين نحن المنشدين تسبحك الملتئمين محفلا روحيا وفي مجدك الإلهي أهلينا لأكاليل المجد والشرف. إن يسوع الفائق التأله الجالس في مجد على سدة الله قد ورد على صحابة خفيفة وخلص بقبضته غير الفاسدة الصارخين نحوه. المجد لقدرتك أيها المسيح. أيتها البتول التي لم تعرف زواجا إن البرايا بأثريا قد انزالت من مجدك الإلهي لأنك حملت في حياتك إله الكل وولدت لابن غير المحدود في زمان ومنحت القناة لكل الذين يسبحونك. هلموا أيها المتأله العقول لنصفق بالأيدي مقيمين هذا العيد الإلهي الكلي الإكرام الذي لوالدة الإله ونمجد الإله الذي ولد منها. إن الفتيات المتألي العقول لم يعبدوا الخليقة دون الخالق بل وطئوا وعيد النار بشجاعة فرتلوا فالحين. أيها الفائق التسبيح مبارك أنت يا إله أبائنا. مولد والدة الإله قد حفظ الفتية الأطهار في الأتون سالمين
إذ كان حينئذ مرسوما، وأما الآن فقد حصل فعلا، وهو ينهض المسكونة في أسرها إلى الترتيل هاتفا: سبحوا الرب يا جميع أعمالي وزيدوه رفعة مددوه. كل الأرض فليبتهجوا بالروح حامدين المطر، وطبيعة العقلين غير العيورين فلتحتفل معا معيدة لموسم أم الإله الشريف، وهاتفا: افرحي يا والدة الإله النقية الدائمة البتولية والكلية تقول.